كنتفكر اخر حاجة تقدر توقع في هذه الحياه، كتسالي كاع المشاكل. اخر حاجة واصعب حاجة واخيب حاجة اللي تقدر توقع في هذه الحياه، شنو هي كاع؟ هي الموت. اخر حاجة تقدر توقع خايبة هي الموت في هذه الحياه. استغل هاد اللعيبه، استغلها للصالح ديالك. فاش يوقع لك شي مشكل قد راسك، قول شنو اخر حاجة غتوقع في هذا المشكل؟ هي الموت، غنموت. هنا فاش توصل لهاد المرحله، والله ما كتبقى تاثر فيك شي حاجه. كتوصل لهاد المرحله، صافي، ايسالي كل شيء وما تبقى حتى حاجه. اي حاجة كتشوفها عندها دابا اهميه، غتجي واحد الوقيته ما تبقاش عندها اهمية كاع. علاش تبقى تفقس راسك وتعصب راسك؟ علاش تعصب راسك على واحد الدنيا هي اللي فايته، على واحد الحاجة اللي هي فايته؟ عصب راسك على شي حاجة بينك وبين الله سبحانه وتعالى، تما مزيان تندم وتعصب راسك. شي حاجة تافهة في هاد الدنيا، بركة ما نبقاو نمرضوا راسنا ونحمقوا راسنا.